الوقفة مع الشاعر فراس الذهبي. اجانا العيد، خل نصفي القلوب ونصالح كل بشر، كل بشر زعلان هاليوم. اخوك، صويحبك، شي يكون ما يكون، ترى الدنيا خلصانة خلصانة وما حد يدوم. التراضي بهالوقت، بهالوقت يا ناس مطلوب. البشر خطاء خطاء، ما حد بينا معصوم. ايش حالات العيد ويا الناس العزاز، اذا يقصد اخوك وبالهلا تقوم، اذا يقصد اخوك وبالهلا تقوم.